أهلا بكم. النهاردة هنتكلم عن البلوك الخاص بالقيمة المقدمة أو العرض المقدم أو ال Value Proposition، وده البلوك رقم 1 من البلوكس أو ال9 بلوكس الموجودين في البيزنس موديل كانفاس. أنا بعتبره زي ما اتفقنا قبل كده إن هو ده أهم بلوك واهم كورنر ستون او اهم حجر اساس موجود في البيزنس موديل كانفاس، وفي اهم بيزنس في اي بيزنس في الدنيا. ده اهم حاجه تبقى عارف ايه القيمه اللي انت بتقدمها، لان لو ما عندكش قيمه معينه او مميزه، مفيش بروبوزيشن معين للفاليو بتاعتك اللي انت بتقدمها، هيبقى الوضع ما بعد ذلك صعب. لذلك او مش واضح يعني. فلذلك احنا هنركز في الحلقه دي، تعتبر دي من اهم الحلقات اللي هينبني عليها حاجات كتير بعدين. هنركز ان احنا بعد كده نعرف ازاي نحدد ايه هي الفاليو بروبوزيشن بتاعتنا، ولو ما عندناش فاليو بروبوزيشن معينه ازاي اصلا نيجي او نوجد فاليو بروبوزيشن معين، ونبدا بقى الخطوات اللي جايه نحوله لبزنس. انا بحب امشي في خطوات معينه او بشكل منظم علشان اقدر اوصل للي انا عايزه. طيب الهدف بتاعي ان انا اطلع بفاليو بروبوزيشن. انا بتبع اسلوب معين في الايديشن، التفكير او في الابتكار. الخطوه دي عشان اقدر اخدها او اقدر اوجد قيمه او فاليو بروبوزيشن، بقول اول حاجه ايه، ودي نصيحتي طبعا: اوجد مشكله. هختصر الطريقه في الجمله دي: اوجد مشكله بتواجه اكبر قطاع من الناس في حياتهم اليوميه. مشكله بتواجه اكبر قطاع من الناس في حياتهم اليوميه. دول 3 اركان من طريقه الحل بتاعت ازاي توجد فاليو بروبوزيشن. طيب ليه مشكله يعني هو امر ملح، الناس بتحتاج ان هي تدور له على حل. لو هي مش مشكله، هي بس جاست حاجه كده، انت جت فكرة في دماغك وخلاص، وهي اصلا مش مشكلة عند الناس، فبالتالي انت هنا هتبقى بتقدم قيمة قد يكون الطلب عليها مش قوي، لان هي مش مشكلة. فبالتالي عادي يعني، استخدمناها تعتبر رفاهية، قد تكون رفاهية، امر رفاهية يعني. فلو هي مشكلة فهيبقى الامر ملح ان الناس عايزة توجد لها حل. طيب تاني حاجة: بتواجه أكبر قطاع من الناس. ليه بتواجه أكبر قطاع من الناس؟ علشان لما تنزل السوق تلاقي ان عدد الادابترز او عدد الناس اللي هيتبنوا ان هم يشتروا او يستخدموا الخدمة بتاعتك دي عدد كبير جدا، غير لما يعني تستهدف فئة صغيرة جدا من الناس. هتلاقي ان اولا في صعوبة وفي صرف كتير جدا عشان توصل للفئة المستهدفة دي. تمام، لكن ده لا يعني ان هو برضو مش صح، لا، هي دي كلها طرق او مدارس، ولكن انا يعني بتبع المدرسه دي. ان انا عشان اوجد او اعمل ايديشن لفاليو بروبوزيشن معين، محتاج اوجد مشكله بتواجه اكبر قطاع من الناس. طيب عرفنا ليه اكبر قطاع من الناس؟ عشان يبقى عدد المستخدمين بتوعي كتير. تالت ركن او تالت شق هو ان هي بتواجههم في حياتهم اليوميه. ليه في حياتهم اليوميه؟ علشان هتلاقي ان في خدمات كتيره جدا، مش مثلا انت تيجي تستخدمها بتقول والله مفيش داعي ان انا انزل الاب بتاعهم، لان انا اصلا كده كده مش هعمل ده غير مره واحده كل سنه، مره واحده كل كوارتر، مره واحده كل شهرين معايا. لكن لو بتواجههم في حياتهم اليوميه فهتلاقي الناس مضطره تستخدم السيرفيس بتاعتك، فبالتالي فرصك في ان انت تحقق ترانزاكشنز او معاملات كتير فرص كبيره جدا. تعال نشوف زي ايه مثلا. مشكله زي مثلا الركنه، الباركينج. الباركينج دي مشكله بتواجه، هي طبعا مشكله لان هي مش امر رفاهيه، سواء حليناه او ما حليناهوش الناس مش فارقه معاهم، لا، هو دي مشكله فعليا، ومشكله في دول العالم الثالث، مشكله كبيره جدا، مش في بلد معينه بس على التحديد، لا، هي في كل دول العالم الثالث، بل احيانا كمان بتكون في اماكن معينه في الدول المتقدمه. طيب فاصبحت المشكله اللي هنتناولها كمثال هي الركنه. بتواجه اكبر قطاع من الناس، هي بتواجه كل الناس اللي بتسوق عربيات، فده اكبر قطاع من الناس بتواجههم في حياتهم اليوميه. يوميا انت بتواجه مشاكل مع الباركنج يعني او مع الركنات. فده مثال لمشكلة من المشكلات اللي بتواجه أكبر قطاع من الناس في حياتهم اليومية. الهوم وورك بقى أو الواجب إن أنت تمسك ورقة وقلم دلوقتي وتكتب 5 أمثلة على 5 مشكلات بتواجه أكبر قطاع من الناس في حياتهم اليومية. ومن هنا انت قدرت توجد المشكلة اللي انت بقى هتحتاج تقدم له او هتحلها بقيمة معينة، هتقدم قيمة معينة تحل بيها المشكلة دي. حددنا المشكلة، عملنا سبوت لايت او هاي لايت على المشكلة دي. طيب نبدأ بقى نشوف احنا هنحلها ازاي.
واحنا هنحلها عن طريق ان احنا نقدم قيمة معينة علشان نحل المشكلة دي. طيب ايه الطرق بتاعت حل القيمة دي؟ عندنا طرق معينة بتنحصر في حوالي 11 نقطة. ال 11 نقطة دول هي ال 11 طريقة او ال 11 تصنيف اللي ممكن ناخد واحد او اتنين او كلهم بحيث ان احنا نحل المشكلة دي. طيب بعد ما حددنا المشكلة نبدأ بقى نشوف هنحل المشكلة ازاي، او ايه القيمة اللي هنقدمها عشان نحل بيها المشكلة دي. عندنا ال 11 تصنيف دول عبارة عن الحاجة الأولى النيونس أو الحداثة. الحداثة هي عبارة عن إن أنت بتقدم طريقة جديدة في حل المشكلة، الطريقة دي ما كانتش موجودة. تعال ناخد مثال مثلا، على سبيل المثال من ضمن الحاجات اللي تتميز بالحداثة الموبايلات مثلا، خدمة الموبايل أو منتج الموبايل نفسه ككونسبت أو مبدأ أو مفهوم الموبايل. في بدايات أواخر التسعينات أوائل الألفينات كان الموبايل ده مش وسيلة تواصل معروفة ولا معهودة، كان دايما الناس بتتواصل عن طريق التليفون الأرضي أو اللاند لاين. فالموبايل دخل قدم قيمة في مشكلة التواصل ولكن عن طريق الحداثة، دخل من باب الحداثة أو النيونس. فقدم قيمة جديدة ألا وهو أن أنت بتستخدم منتج معين بطريقة مختلفة، بطريقة فيها نيونس، بطريقة حديثة ما كانتش موجودة قبل كده. طيب الطريقة التانية البرفورمانس أو الأداء، ان انت بتقدم القيمة بتاعتك عن طريق تحسين اداء حاجة معينة، اداء مشكلة معينة. يعني في مشكلة اوريدي موجودة وانت الحل بتاعك بيحسن من اداء حل المشكلة دي اوريدي. تمام. طيب الطريقة الثالثة التخصيص. التخصيص ازاي؟ ان انت بتقدم قيمة مخصصة لفئة معينة من الناس، يعني بتقدم لهم حاجة تailored او customized ليهم هم، حاجة مخصصة للفئة دي او للشريحة دي من الناس بتحل لهم مشكلتهم. مثلا لو انت هتحل مشكلة الناس او الفئة اللي موجودة مثلا على سبيل المثال في منطقة راقية معينة، عن طريق ان انت تقدم لهم حل مثالي للركنات، بس الحل ده مثلا ممكن ما يصلحش لمناطق تانية معايا. فده اسمه التخصيص، ان انت عملت لهم حل كاستمايزد او حل مخصص ليهم هم. النقطة اللي بعد كده getting the job done، او ان انت تنجز او تحل المشكلة دي او تحقق لهم الهدف اللي هيحل لهم المشكلة دي. ودي احد الطرق بطريقه مباشره بقى كده يعني. فدي احد الطرق اللي انت ممكن تقدم فيها القيمه، عن طريق ان انت مثلا توجد حل يحل مشكله الركنات، عن طريق ان انت توجد حل يحل مشكله مثلا التمويل، عن طريق ان انت توجد حل يحل مشكله اكس معينه. ماشي. فدي كلها طرق حتى الان بنتناولها، اللي او المداخل المدخل اللي هندخل منه اللي نقدم منه القيمه المقدمه بتاعه الحل بتاعنا او البيزنس اللي هيقوم عليها. التصميم، يعني قد يكون في حد تاني بيحل المشكلة اللي انت داخل تحلها بس بطريقة مختلفة بشكل مختلف. ممكن من مدخل التصميم تدخل تقدم قيمة مختلفة تاخد ماركت شير كبير. زي مثلا يحضرنا في مثال في موضوع التصميم ده ابل. منتجات ابل مميزة بالتصميمات بتاعتها، فهي لما جت قدمت التليفون المحمول او الموبايل فونز هي ما قدمتش حاجة جديدة، يعني ما عملتش اي حاجة جديدة من حيث كموبايل نفسه، لكن هي دخلت من باب التصميم. هي في ابواب تانية دخلت منها برضو، ولكن هنتكلم من الشق الخاص بمدخل التصميم. هي دخلت من شق التصميم او من مدخل التصميم، غيرت مفهوم تصميم الموبايلات في سوق الموبايلات بالكامل. فده احد المداخل، انت تدخل من مدخل التصميم لو الخدمة موجودة اوريدي بالفعل او المنتج موجود اوريدي بالفعل، وانت تدخل تنافس او تقدم قيمة يعني ترضي جمهور من المستخدمين عن طريق التصميم او يفرق معهم التصميم. او المدخل اللي بعد كده هي العلامة التجارية او البراند الخاص بشركتك. في بعض الشركات علامتها التجارية قد تكون في حد ذاتها قيمة، زي مثلا لما بتلاقي حد لابس علامة تي شيرت مثلا عليه العلامة التجارية بتاعت نايكي او اديداس او ريبوك او مثلا بوما زارا. كل العلامات التجارية دي بتلاقي معظم الوقت هم حاطين، او في بعض التصميمات او في اكثر التصميمات هم حاطين العلامة التجارية بتاعتهم بشكل واضح على التي شيرت او على الملابس او ايا كان. فده في حد ذاته بيكون قيمة للمستخدمين او الناس اللي بيشتروا المنتجات بتاعتهم. كذلك مرسيدس مثلا وبي ام دبليو، بتلاقي كذلك رواد او ركاب السيارات دي او قادة السيارات دي بيبقى فخور جدا جدا بالعلامة التجارية دي، وبتحقق له نوع من انواع الساتسفاكشن او الرضا لما بيبقى راكب عربية مرسيدس مثلا او بي ام دبليو او لكزس او whatever.
فالعلامة التجارية في حد ذاتها قد تكون هي كمان قيمة. تمام. والسعر طبعا بشكل أساسي لما بتكون بتقدم المنتج أو تحل المشكلة دي بسعر منخفض، فده في حد ذاته بيكون قيمة، وده أمر مفروغ منه يعني. تخفيض التكاليف هو مدخل من المداخل اللي بنحل بيها أو بنقدم بيها قيمة لحل مشاكل معينة. على سبيل المثال زي مشكلة الركنات، واحد مثلا على سبيل المثال انت لما بتيجي تركن بتدفع على سبيل المثال للسايس او للشخص اللي بيساعدك في ان انت تركن 10 جنيه مثلا، فانت لو قدمت لهم حل يخليهم يركنوا بتكلفة اقل من كده مثلا ب5 جنيه، فده حل مثالي، ده حل ممتاز بيقدم قيمة معينة ان انا خفضت عليه التكاليف. المدخل اللي بعد كده هو مدخل تقليل المخاطر، عن طريق ان انا مثلا بقلل المخاطر. نفترض على مثال الركنات مثلا برضو ان انا النهارده لما باجي بركن ببقى ما زال عندي ريسك معين او خطر معين، ان ممكن السايس يبقى مش موجود، ده حد يكسر عربيتي ويسرق حاجه منها، او ان السايس ما ياخدش باله فحد يحك العربيه ولا يخبط لي العربيه. فممكن تقدم حل يقلل المخاطر دي، يضمن لهم ان المخاطر دي مش هتحصل، او على الاقل جزء منها مش هيحصل. فبالتالي مجرد ان انت قللت المخاطر في حد ذاته ده كمان قيمة. سهولة وامكانية الوصول للخدمة، ان الحل ده يكون سهل للناس عن طريق ان انت تقدم قيمة معينة، او عن طريق ان انت تقدم حل معين للمشكلة، بيخلي الناس تركن بسهولة او بسرعة او كل ده يعتبر قيمة مضافة للناس، قيمة مضافة للجمهور اللي محتاج يحل المشكلة دي. يعتبر احنا كده تناولنا ال11 نقطة الخاصين بمداخل حل المشكلة اللي من خلالها بنخلق أو بنوجد القيمة اللي هنقدمها في نموذج العمل التجاري. كده وصلنا لغاية نهاية الحلقة الخاصة بالقيمة المضافة، وإن شاء الله الحلقة اللي جاية هنتكلم عن الجمهور المستهدف أو شريحة العملاء المستهدفين. شكرا.